خد لك كورس AI واعمل 100,000 جنيه في الشهر، ولا اقول لك خد كورس مونتاج، ولا ايه ماركتنج؟ امم بص، اي شاب في الدنيا، اي شخص كمان في الدنيا بيحلم انه يكون شخص دخله عالي وعنده وقت فراغ يصرف فيه الفلوس اللي هو بيكسبها دي. لكن الحقيقة يا صديقي ان الموضوع ده بياخد وقت طويل وسنين ومجهود وتعب. مش مجرد ما تاخد كورس هتبقى بتاخد 100,000 جنيه في الشهر. وتعالى اقسم لك القصة سريعا. دلوقتي احنا عندنا في الوظائف 3 انواع من الوظائف مفيش غيرهم. وظيفة إدارية، ودي اللي هي الإدارات المختلفة ال HR والحسابات والكلام ده. ووظيفة فنية اللي هي المهندسين والفنيين والعمال والكلام دوت. ووظيفة ربحية وهي التسويق والماركتينج وخلق المنتجات والكلام دوت. طيب أي مجال من دول ممكن تحقق فيه 100,000 وأكتر عادي جدا، على حسب الشركة اللي أنت بتشتغل فيها ومستوى أرباحها ومستواك أنت. نيجي بقى لمستواك أنت، ودي أهم نقطة. أنت أصلا بمجرد ما بتاخد كورس في حاجة بتاخد الأساسيات والمبادئ، ولكن علشان يبقى عندك مهارة فعلا في حاجة الموضوع بياخد وقت طويل ومجهود كتير. وفي ناس قدرته بعدد ساعات معين. افترض مثلا ان انت هتتعلم شق في الماركتينج، الشق دوت مثلا زي المبيعات. مثلا المبيعات دي ممكن تاخد منك حوالي 1000 ساعة تدريب وشغل وخبرة علشان تبدأ دخلك يوصل ل100,000 جنيه و200,000 جنيه ويمكن أكتر. طبعا في حاجات بتوصل لأكتر من كده، بس خلينا نتكلم في الرينج اللي هو ايه اللي الناس بتتكلم عليه. طيب امال الكورسات دي فايدتها ايه؟ فايدتها ان توريك الطريق، توريك المجال ده هل تنفع فيه ولا لا. طيب قبل ما اخد الكورس اعمل ايه؟ دور في المصادر المجانيه وشوف المجال اللي انت عايز تشتغل فيه من ضمن المجالات. هل المجال ده انا حابه؟ هل حابب اكمل فيه ولا اشوف مجال تاني؟ وهكذا في المجاني. وبعدين خد كورس. خدت كورس، ابدأ اشتغل باللي انت خدته، وبعد كده خد ادفانسد كورس، خد كورس اعلى منه، وهكذا لحد ما دخلك في وقت من الاوقات يتعدى ال100,000 وال200,000 وبسهولة. مش هتحتاج كل شويه تخش في مجال والحق المجال دوت بيعمل فلوس. لا، المجال طبعا في مجالات اكثر ربحيه من مجالات تانية، ولكن الفكره كلها في انت كشخص قيمتك قد ايه ومهارتك قد ايه في المجال ده، والمجال ده بيدي فلوس كويسه ولا لا.